السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم جيت باش نصايب معكم بطبوط اولا فطائر معمرين. بطبوط معمر بمقادير متواجده في كل بيت وسهله التحضير وبطريقه مضمونه. فندوزو المقادير. كنحتاجو في العجين 3 زلايف ديال الفورس وزلافه ديال الفينو، خميره حلويات من فئه 7 غرام، معلقه صغيره ديال خميره حبيبات اولا خميره العجين اللي متوفر عندكم، معلقه كبيره ديال السنيده اولا سكر حبيبات، نص كاس ديال العنبه ديال زيت الزيتون اولا زيت بلديه، معلقه صغيره ديال الملحه وكاس ديال الحليب. فللتذكير هاد العجينه هذه كتصلح تقريبا لجميع انواع المملحات، يعني نحتاجوها نديرو بها البيتزا، نديرو بها لي شوسون، يعني كتصلح لجميع انواع المملحات. نشوف معكم المقادير ديال الحشو عاد ندوزو للعجينه. كنحتاجو بصله مشلضه على هذا الشكل، فلافل مقطعين رقاق، انا عندي هنايا حمراء وخضراء وصفراء، اللي متوفر عندكم ماشي بالضروره توفر عندكم الفلفله حمراء وخضراء استعملوهم، اللي متوفرات عندكم حتى فلفله خضراء ماشي مشكل. خيزو اولا جزر مبشور حكيته في حكاكه غليظه، قرعه خضراء او الكوسه محكوكه حتى هي صغير، جوج فصين من الثوم مع مدقوقين مع المعدنوس والقزبر، ثمن 2 معالق كبار، دجاج مقطع رقيق، زيتون رقيق مقطع حتى هو رقيق، خنيشه ديال الشعريه الصينيه رقيقه درتها في الماء، غليتها في الماء طايب ودرتها يعني رقدتها مده 3 دقائق حتى 4 دقائق، حيدتها قطعتها رقيق. للتذكير اللي ما عندوش، اللي ما بغاش اللي بغى يستغنى على الشعريه الصينيه ممكن يستغنى عليها، يكتفي بالخضر، كتجي الحشوه لذيذه. انا هاد الحشوه غنقسمها على جوج، وحده غندير فيها الدجاج وحده غندير فيها الطون ديال الزيت. بالنسبه للتوابل نحتاجو معلقه صغيره عامره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال الخرقوم اولا كركم، معلقه كبيره ديال التحميره اولا بابريكا، راس معلقه ديال السودانيه، واللي عنده الهريسه يديرها، اللي كيبغي الحار يدير الهريسه، راس معلقه صغيره ديال البزار ومعلقه صغيره ديال الكمون. وندوزو دابا للعجينه. بطبيعه الحال زيت المائده، نكبو الحليب ونديرو فيه خميره، زيت الزيتون، سنيده، ملح. فانا بحاجه من قليله غادي نزيد شويه، ونعجنو بماء دافي، نكملو العجين بالماء دافي.
غنزيد الماء. فما كنديركوش العجينه، غير تنجمعوها، غنجمعوها نديروها في ان بول ونغطيوها، من بعد حتى ترخى عاد غندلكوها واحد 10 دقائق، نخليوها ترتاح واحد 10 دقائق عاد ندلكوها. غنجيب ان بول غنديرها فيه ونخليها ترتاح واحد 10 دقائق بحال هكا، ترتاح واحد 10 دقائق وعاد ندلكها. فكتجيني بهاد الطريقه كتجيني سهله وكترخف وكترتاح في العجين. غنسلي فيها نغطيها في فيلم اليمونطير وندوزو باش نوجدو الحشو. في مقله غاقه كنديرو الزيت ونديرو زيت ما قلت لكمش على ورقات ديال الرمل، البوطه نديرو البصله تشحر تهبط واحد شويه، فهاد الوريقات ديالهم غير نقول السما ونحيدوهم من بعد. شفتوا الملحه نستناوها حتى تهبط ونزيدوها الخضره الاخرى. من بعد ما طاطينا البصله شحرات نزيدو الفلافل وفيه الزوق والكوسه ولا قرعه خضراء.
ومجددا نخليوهم يتشحروا عاد نضيفهم باقي المقادير. تنخلي الخضره كتشحر ونرجع للعجينه ديالي. شوف كي كنبقاها باش عاد دابا عاد غنخدمها. شوف القوام ديالها دابا كتساعدني في الخدمه. نوريكم القوام ديالها. دابا كتساعدني في الخدمه. مكتحتاجش بزاف الدليك. غندلكها واحد شويه ونردها عاوتاني للبول، نغطيها بفيلم اليمونطير ونكمل الحشوه. بعد ما هبطت ليا الخضره واحد شويه غنضيف سمر وربيح ونضيف العطريه كلها. هاد اللي عنده الهريسه يزيدها، اللي كيحب الحار يزيدو. في هذه المرحله هذه غنجيب مقله واحده اخرى غنقص منها شويه ديال لافاس ديال الحشوه باش انني نضيف الدجاج لهاد العماره، والحشوه الاخرى نضيف لها الطون. حيت تبارك الله راه كثيره. غنضيف الدجاج وغنغطيها ونخليها تطيب، وعاد نزيدها الزيتون خارج النار. غنزيدها الزيتون وشعريه صينيه. وبالنسبه للحشوه الثانيه غنضيف عليها الزيتون والثوم. تلاقاو بعد قليل. فوق سطح العمل كنرشوا الدقيق وناخذوا العجينه ديالنا. الا شفتوا القوام ديالها كي كيجي
على الشكل نحطوهم. خليهم يرتاحوا كذلك. كبرتهم. نغطيهم بلاستيكه باش يرتاحوا، ونبدا بالاولى اللي صايبت. غسل يدي ونرجع لكم. نجيب بلاستيكه نغطي، لا حتى نغطي العجينه بلاستيكه وعاد نخدم الاخرى. العجينه كتجي مطاطيه الا لاحظتوا، فانا كندلكها وهي كترجع معايا، فكل ما خليناها ترتاح كل ما احسن. انا نصايبها على شكل مستطيل حتى يدير قصد الكاميرا. صافي كنجيب قطعه ديال البيتزا نقطع بها على شكل مربعات، نحاول نجيبهم مربعات. على هذا الشكل، ونبدا كنعمر. كنجيب لاصاص جوج معالق هادي صغيره، نجيب لاصاص ندير فوق النص فرماج حمر. اللي ما بغاش يدير فرماج حمر فهاد الحشوه كافيه راه غنيه. ونبقى كنمشي مع الجوانب. على هذا الشكل نقرصهم شويه في يدي. نعاود معكم وحيده اخرى.
كنجيب لافاس ندير شويه الفرماج احمر. هذه المرحله الاختياريه ماشي بالضروره، ونجمع الجوانب شويه بشويه حتى كنكونوا صريره. على هذا الشكل، وتنبسطوها واحد شويه وتنطيبوها فوق المقله. بالنسبه لافاس ديال الطون فكندير لها هكا ونجيب هذه غنطيبها في الفران. كنجمعها بنفس الطريقه نحاول نحكمها وتنقلبها، تندير لها جوج فليحات صغار، ما نحاولش ندخل لا فرص، جوج فليحات صغار وندير هنا زيتونه كحله وندهنها بالبيض وندخلهم للفران. كنظن ان الفكره مفهومه. نتلاقى في طبق التقديم. البيض ديالنا بعد ما كيطيب هاد كيجي على هاد الشكل. هادو طيبتهم في المقله وهادو طيبتهم في الفران. غنحل معكم شي وحيده فكيجي عامر، كيجي زويون التعميره. هذا اللي في الفران كيجي عامر، كيجي لذيذ. صحه فطوركم ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه في ديوركم، تبارطاجيوها مع الاحباب ديالكم وتشاركوها مع الاصدقاء ديالكم. وشكرا ورمضان كريم، والى فيديو قادم ان شاء الله.